هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله زينين. ورجعت لكم هذا الفيديو، اكيد اخرت عليكم لان عندنا كم شغله بالبيت، ان شاء الله هم اسولف لكم بالفيديو القادم. فهنا اكيد يوم القرقيعان تعدى ويعني فات، صار له يعني كم يوم. فهذا الفيديو صورته بيوم القرقيعان، يعني يوم مولد الامام الحسن عليه السلام. وهنا أكيد بعد ما خلصنا فطور وبدلنا للجهال، وأكيد كل العوائل العراقية تفطرت وتجهزت على مود يعني هاي أحلى شي عند الأطفال يوم القرقيعان. فأكيد هنا بالحديقة مالت عيالي قاعدين وكلها ظلت تجي، الجهال ظلوا يجون ياخذون قرقيعان شامية وشكليت من هاي السوالف. وهنا ظلينا نوزع لهم، كل ما تجي وجبة نعطيهم. وهنا ابن حماتي هم اجونا. واحلى شي هي هاي عند الجهال. بعد ما خلصنا كانت عندنا طلعة، كنا نشتري ملابس عيد للبنات، فصارت لنا طلعة للعشار، أنا وزوجي وبناتي، مشينا ويا أهلي. فهنا أكيد بطريقنا للعشار قلنا نشتري ملابس إلهم من العشار. وصادف بيومها يعني أبد يعني سوق العشار فارغ، ما بي أي أحد، لين صادف يوم قرقيعان ما أعرف شنو، إن سوق العشار إحنا نعرفه دائما مزدحم، المحلات مفتحين بس ناس قليلين. فأحلى شي يعني تسوقنا على راحتنا ومو ازدحام، لين بعد تعرفون جهال وهوسة. وهنا بعد ما وصلنا طبق السيارة أبوي ونزلنا نتمشى شوي على ما وصلنا، يعني مسافة قليلة وصلنا يعني سوق المغايز إذا سامعين بيه. وهنا يعني وصلنا رأسا على العصير، افترينا شوي وتعبنا فرحنا شربنا عصير وتسحرنا هم بالمطعم. فأكيد أنا ما رجعت لبيتي، رجعت ويا أهلي، يعني ظليت عندهم. وهاي ثاني يوم فطورهم مثل ما تشوفون، البنات خطية خواتي جاي يحضرن، وأنا أكيد أخلي أصفط يعني بالسفرة وأصور. هنا جاي نقلن هنا وأنا جاي أصور. وهذا فطورهم مثل ما جاي تشوفون، دولمة ومرقة بامية، وهنا بعد ما كمل شوربة وخضرة وخير ونعمة والحمد لله. وسهمنا وسهمكم العافية. أكيد هنا أذن وبدينا ناكل، والله يتقبل منا ومنكم. وأكيد بعد ما خلصنا يعني فطور، غسلنا مواعين وخلصنا شغلنا كلش. هنا السحور همينة جابوا كباب كيلو وجابوا صاج، وهاي أكيد المقبلات وبيبسي، فقلت خل أشاركه وياكم. وشون كباب كان، كباب حار كلش طيب، والثومية ويا الكباب بنات فتشي جربوه. وهنا أقول لكم فيديونا خلص، ألتقيكم في فيديو قادم مع ألف سلامة، bye bye.